السلام عليكم، يا رب تكونوا بخير. لو جربتي الكيكة بالطريقة دي بجد مستحيل تغيريها. لو الكيكة كمان بتفشل معاكي اوعدك عمرها ما هتفشل بالطريقة دي، وطعمها هيطلع معاكي تحفة جدا. تابعي بقى معايا الفيديو للاخر وان شاء الله هيعجبك وتستفيدي منه. ما تنسيش بقى لايك للفيديو واشتركي في القناة وفعلي الجرس عشان يوصلك اشعار باي فيديو جديد. وفي البداية كده هجيب بولة وهضيف فيها 2 بيضة. يفضل طبعا ان البيض يكون بدرجة حرارة المطبخ، يعني ما يكونش ساقع في التلاجة. ضفت عليه كيس من الفانيليا، او كمان لو عندك فانيليا سايلة هتكون احلى بكتير. ضفت عليهم كوباية من السكر، وهقلب بقى البيض مع السكر مع الفانيليا كويس جدا. طبعا انا ما استخدمتش خلاط ولا مضرب ولا اي حاجة، استخدمت كده المضرب اليدوي. بس خطوة مهمة جدا ان احنا نفضل نضرب فيها لحد ما يبقى اللون فاتح زي ما شفنا كده. وبعدين ضفت لها معلقة كبيرة من الخل ورشة من الملح، وبرده بفضل اقلب كويس جدا لحد ما نلاقي كده او نتأكد ان السكر داب معانا ولون الخليط بقى فاتح كده. وهضيف كمان معلقة كبيرة من النشا، وبقلب الخليط. كل مكون بضيفه كده ببدأ اقلب تاني عشان طبعا يدوب كويس جدا. وهسيب بقى الخليط على جنب، وهبدأ اجيب طبق تاني ضفت فيه كوبايتين من الدقيق عليهم كيس من البيكنج باودر او معلقة كبيرة. هقلب الخليط ده كده كويس جدا. بعدين هضيف عليه الخليط اللي احنا ضربناه في الاول كده، وهقلبه كويس جدا. هلاقي بقى في الوقت ده ان خليط الكيك بقى تقيل قوي، طبعا عشان ما ضفناش اي سوائل، ما ضفناش ولا لبن ولا زيت، بس بنفضل نخلط كده او نقلب كويس جدا لحد ما الدقيق يختفي كده معانا. زي ما شايفين كده القوام تقيل شوية. بسيب بقى كده الخليط ده على جنب بعد طبعا ما اتأكدت ان الدقيق داب كويس. جبت حلة وضفت فيها كوباية من اللبن أو الحليب عليهم نص كوباية من الزيت، وهنرفعهم على النار لحد ما اللبن والزيت يغلي معانا زي ما شايفين كده. ولما يغلي معانا اللبن والزيت بنضيفه كده على الخليط اللي احنا جهزناه في الأول، وبنفضل بقى نقلب كده كويس جدا لحد ما يختلطوا مع بعض، وهيدينا بقى كده قوام الكيك المظبوط اللي هو لا تقيل قوي ولا خفيف قوي. وما تخافيش من الخطوة دي، بجد أنا أول مرة أجربها بس بجد طلعت تحفة جدا. الكيكة طلعت هشة ومرتفعة، وكمان طلعت ناجحة جدا. لو بقى بتبوظ منك الكيكة اعمليها بالطريقة دي، هتضمني انها هتنجح معاكي على طول. فضلت بقى اقلب كده في الخليط لحد ما اختلط كويس جدا وبقى كده قوامه مظبوط. وجبت صينية دهنتها بشوية صغيرين من الزيت، رشيت كمان عليها شوية صغيرين كده من الدقيق عشان طبعا انا هقلبها، وصبيت فيها خليط الكيك زي ما شفنا كده. هندخلها بقى فرن يكون سخن على درجة حرارة 180 او درجة حرارة وسط على الرف الاوسط زي ما شايفين كده. بتقعد كده حوالي نص ساعة، طبعا مش بنفتح عليها الفرن خالص، بنتابعها زي ما شايفين كده. وبجد تحفة جدا، ارتفعت معانا وكمان هشة من جوه واسفنجية طرية جدا. طبعا لما طلعت بقى من الفرن على طول غطيتها بفوطة عشان تفضل معاكي طرية. سبتها شوية صغيرين وبدأت اقلبها زي ما شايفين كده، اتقلبت معانا بكل سهولة عشان طبعا احنا حاطين زيت وكمان حاطين عليه كمان رشة صغيرة كده من الدقيق. كمان الكيكة طرية زي ما شايفين كده، وبجد طرية جدا واسفنجية. طبعا كل ما بتسيبيها بقى تبرد كل ما هتبقى متماسكة معاكي كمان اكتر. وقطعت كده قطعة منها، هي كانت كمان لسه سخنة، بس زي ما شايفين كده طرية جدا وقطنية اسفنجية كده زي ما شايفين. بجد تحفة جدا، اوعدك بقى بالطريقة دي عمرها الكيكة ما هتفشل منك خالص. لو بتبوظ منك بجد جربيها بالطريقة دي. سخني الزيت واللبن وبجد هتطلع معاكي تحفة، طعمها كمان حلو قوي. جربوها بالطريقة دي وإن شاء الله هتعجبكم. وتغيير كده عن الطريقة العادية، مرة نعملها كده ومرة نغير يعني فيها، والتغيير طبعا بيبقى مطلوب. زي ما شايفين كده اسفنجية كده وطرية جدا وكمان طعمها حلو قوي. أتمنى بقى يكون الفيديو عجبكم وتكونوا استفدتوا من الطريقة، وإن شاء الله تجربوها وتكون الوصفات بتعجبكم. ما تنسوش بقى لايك للفيديو لو عجبكم، وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم إشعار بأي فيديو جديد. واستنوني في فيديوهات جديدة إن شاء الله، وصفات جديدة. وأسيبكم في رعاية الله. سلام عليكم.